في حدا قال لي انه I look like a Kardashian. Hi guys, welcome back to my channel. Finally it's summer. ما بعرف ليه عم خبركم. فيديو اليوم حكون عم فرجيكم فيه شو الميك اب يلي عادة عم بكون عم بعمله لما اكون ظاهرة، لما اكون بدي اروح لشي محل بس I have to look decent. بذات الوقت بما انه هلا صيفية وكثير شوب، وانا حدا كثير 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 بشوب وكثير بيعرف، ما في احط foundation، ما في احط شيء كثير سميك، واصلا بالشوب ما لازم يكون عم نحط هالقد قصص سميكة على وجهنا، بالعكس بدنا دايما يكون عنا هيدا ال dewy skin look. عملته مثل ما هلا حفرجيكم، بعقد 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 طلع بالصور، و plus ضايلني كل النهار literally من الساعة 8 الصبح للساعة 11 بالليل كان عندي عمادة واول قربانة. عملت هذا ال look بالشوب تبع الأشرفية. ما بعرف إذا أنتم عايشين هون بلبنان بتعرفوا شو يعني تفطسوا بالأشرفية. إذا حابين تعرفوا how to get this look يلي بضايقكم كل النهار perfect for summer، please خليكم عم تحضروا، ما تنسوا تعملوا subscribe ل my channel وتكبسوا على الجرس لحد subscribe تيوصلكم notification بس نزل a new video. Let's start. اول شيء لازم تعرفوه بالصيفيه بس تكونوا بدكم تعملوا your makeup او حتى بدكم تهتموا ببشرتكم، انه skin care is really important. اهم شيء يكون عندكم skin care او روتين للبشره تبعكم بناسب بشرتكم. انا الصبح ما بغسل وجهي لانه عشية بكون عامله my skin care وما بدي ارجع كل القصص اللي فرزتها بشرتي ارجع فوتها على my skin انا عم غسل وجهي. so كل اللي بعمله انه باخذ toner وبقطعه بقطني على كل وجهي and that's it. من بعد ما اكون نظفت وجهي، اهم شيء انكم ترطبوا وجهكم. حكون عم بستعمل اليوم من L'Oréal Revitalift Filler Hyaluronic Acid. ارجع استعمل من Revitalift Filler HA، ما بعرف شو هي، hyaluronic acid I think. هون انا عندي كثير texture وكثير عندي dry skin، فاللي بعمله انه بحط اكثر شيء هون وبفركه كثير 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 منيح. هذيك النهار نزلت عم نبش على تلزيق الرموش واذ فتت على MAC بالغلط، لانه دايما بفوت على MAC بالغلط. ولقيت انه عاملين هيدا ال box اسمها MAC Makeup Ready Skin Kit. So حسيت انها perfect هلا اخبركم عنها. بيجي بقلبها four products. اول شيء بهيدا ال kit هو ال Prep and Prime Fix Plus ال mini، كثير بحبه كثير منيح، عندي علبتين منهم بعدهم مسكرين، so مش حاستعمله هيدا هلا، بس كثير منيح وبعقد للصيفيه قبل ما تظهروا. It smells so good, it's perfect for your skin. So تاني شغله وهي الشغلة الاساسية اللي انا اشتريت هيدا العلبة كرمالها، اللي هو strobe cream من MAC. هيدا الكريم من MAC كل العالم بتحكي قد ايه بعقد، ما في influencer beauty blogger ما بتستعمله، it's perfect. فقلت I wanna see what the hype is all about. وشغلتين الميني كمان اللي كثير مهضومين اللي بيجوا مع هيدا ال kit، اللي هو ال cleanse off oil من MAC لكل شيء waterproof makeup, it's very good، وال MAC Prep and Prime Natural Radiance Base. هول perfect للصيفيه، بترشوا شوية Fix Plus، بتحطوا نتفه هيك primer اذا حابين، بس اذا عندكم نتفه pores بحطوا شوية strobe cream هون، good to go. حكون عم حط نتفه على ايدي، وعن جد بدكم نتفه. باخد باصبعي عم حطه على اعلى مناطق بالوجه بهالطريقة. فيكم تحطوه على كل وجهكم لانه it's a primer. حكوا عم بستعمل كمان highlighting stick من Kiko، هذا كثير كثير بحبه، صرت شايفين عم بستعمله كذا مرة. عم حطه فوق ال strobe cream مثل ما انتم بعد ولا مرة شايفين عم بستعمله، هيدا ما نزلته على الفيديو. ليه عم حب اول عيون؟ لانه بالصيفيه بنسمر من هون، so لما نحط concealer و bronzer وهيك اوقات بضل في هال part من العين اذا بس حطينا ماسكارا بتحسوها هيك بعدها بيضة بالصور. so لما تغمقوا نتف العيون عم يطلع كتير حلو بالصور، it's very flattering for the eye. حكون عم بستعمل من NYX Can't Stop Won't Stop Concealer بال shade Natural. Okay، ليه عم حطه بهيدي الطريقة على عيني؟ لأنه بدي ال discoloration اللي عنا إياها نحن بعيوننا بدي إياها تضلها مبينة. من NYX حكون عم بستعمل هيدا ال shade اللي هون، مثل كيف بدي اقول منه green ومنه brown. Wow. حكون عم باخد ريشة شوي مسطحة بس بذات الوقت fluffy. حكون عم برجع وزع هذا اللون بعد اكثر واعمل له blending. خد very very fluffy brush وقطع على الاطراف تبع ال eye shadow بس حتى اتاكد انه ما في شيء. حكون عم باخد لون اسود، فحكون عم بمشي هون على خط الرمش دغري. And that's it. Okay، من هون فيكم عندكم كذا option. اول شيء فيكم انه تحطوا ماسكارا بس، او فيكم تحطوا ماسكارا وتركبوا رموش، وما بعرف هلا بشوف شو عبالي اعمل. بكون بستعمل Tarte Shape Tape بال shade light neutral، لانه ما بدي يكون فاتح قد تحت العين. حكون عم بستعمل هو ذاته NYX كانت ستوب وونت ستوب. رح احط هون نتفه لانه بما انه عندي نتفة سواد. هلا هون مثلا عندي هيدا نتفه هون بس. بما انه بعد ما ثبت وجهي ب powder، هذا هو اللي انا بدي اياه. حكون عم بعمل cream contour لانه ما في foundation، لانه ما في شيء. بدي نتفي ال dimension قبل ما احط ال powder. So عم باخذ من NYX Wonder Stick، صار لي سنين بستعمله كثير بحبه، in the shade medium. بنهار بكون عارفة حالي انه حكون في بالشمس وحكون معرضة للشوب اكثر، بحب استعمل powder غير ال Laura Mercier، كثير بحبها don't get me wrong، بس بحب استعمل شيء بحسه كثير اتقل على الوجه، خاصة وجهي انا، واللي هي ال Huda Beauty baking powder، ما بعرف شو اسمها. حاخد ريشة صغيرة بحب ثبت فيها، ليه؟ لانه هيك ما بكون عم شيل ال highlight، بينما لما نستعمل ريشة كبيرة معقولة نخبي محل ما عنا ال highlight بالوجه. باخد هلا foundation powder، هي foundation powder بس حلو فيها انه ما ببين انه في شيء على وشكم، كثير سميك. So بس بقطع فيها بهول المحلات اللي هون اللي تحت. دغري حروح على ال bronzer. حكون عم بستعمل Flormar bronzing powder بال shade 02 rose gold. حاخد من ال Kat Von D Shade and Light palette ال shade Shadow Play و Sombre، حاخلطهم اثنيناتهم على big fan brush تعامل نتفة contour. We have to blush لأنه the key to a sunburnt kind of look هو ال blush. ما حكون عم بستعمل a pink blush، حكون عم بستعمل a coral blush من Wet n Wild، هيدا mellow wine. بهالحالة I got carried away مع ال blush، شايفين هون اللي بعمله؟ باخد من ال Kat Von D هذا ال shade اللي فوق ال brightening، دغري فيكم تشوفوا الفرق. بعدني اكله صينية دجاج بطاطا وثوم، شايفين هذا وجهي رحت شي ساعة ساعة شوي هلا تغديت وهيك، so ليكو وجهي كيف هو بعده perfect. Bronzer من Wet n Wild فيه كتير shimmers، بس مشكلته انه كتير فاتح كتير. ليكو، this is not a bronzer. اللي حاعمله انه حاخذ هيك نتفة منه حط وقطعه على ال apples of the cheek. شايفين؟ بيعطي هيك لمعة حلوة. هلا لتحت العين، لانه ما بدي كتير يكون شي قوي، حاخد بس شو بقي على الريشة وقطعه. So عادة بستعمل Anastasia Amrezy highlighter، بس اليوم عم استعمل Champagne Pop. Okay، وانا كثير بحب احط هون بين الحواجب. حواجبي بما انه منظفتهم من شي جمعة جمعتين، بالنسبة إلي كثير منيح. كل اللي حاعمله هو بس انه ححط لهم نتفة brow gel، that's it. هول حسيتهم perfect هيك very natural، واسمهم ايفا so they are special، فقلت خليني اجربهم هلا مع هذا ال look. حكون عم بعمل combination من NYX lip liner بال shade Sandstorm. حكون كمان عم بستعمل NYX soft matte lip cream بال shade London. That's all I do for my summer makeup. هالصيفية كلها بعتقد هذا ال look اللي حكون عم بعمله if I'm going out or anything. وكمان بدي اقول انه اخر فترة عادة كنت لما بدي اروح اسهر كنت من النوع يلي I have to do a full face of makeup، صيف شتاء I don't care. قطعت فترة فترة شوب شوب شوب، كان عم بيكون عندي كتير سهرات. I wanna wear some makeup، بس بذات الوقت I don't wanna wear too much makeup. كنت كل اللي عم بعمله هو عم حط نتفة anti-cernes، blush، highlight، mascara وعم بمشي من البيت. And I was so impressed انه عم يطلع حلو بالصور، انه I'm feeling انا هيك اريح بالسهرات، ما عم بعرف الهم و it's caking، it's creasing، او مثلا على العرق او على الشوب it's gonna look patchy، او مثلا من هون ما بقى فيه، من هون في بعد foundation. خاصة انه بعد السهرات مش دايما بنسرب على بيوتنا، يعني اوقات مثلا بنروح نتعشى شي محل، نروح نقعد شي محل، so حيبين كل شيء صاير بوشكم من بعد السهرة بالضل. فمنه شيء حلو انه يكون وشكم كله foundation و cakey واخر الليل وانتم قاعدين مع رفقاتكم عم تاكلوا. بس في كثير ناس ما عندها مشكلة، I don't. ان شاء الله تكونوا حبيتوا لهذا ال look. انا كثير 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 عم بحب يكون هيك very fresh، glowy، dewy، بذات الوقت يكون في عندي dimension بوجهي، يكون very هيك elegant. حبيتوا هذا ال look، حبيتوا الفكرة من هذا ال look، please give it a big thumbs up، وكمان ما تنسوا تعملوا subscribe. It would mean a lot if you subscribe to my channel. Thank you guys so much for watching. I'll see you in my next video. Bye.